السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواتي في الله؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي افضل صحة وبأحسن حال يا رب العالمين. وحشتوني من اخر فيديو والله العظيم قدمته معاكم. بس قبل ما نتكلم ونقول صلوا معايا على الرسول، همنا وهمكم يزول يا رب العالمين. وحشتوني والله وحشتوني قوي. المهم، دي يا جماعة الجزء الثاني من الهدية بتاع الهدية بتاع اليتيمة اللي قلتلكوا عليها. يلا ربنا يقدر امها يا رب ويقف معاها لحد ما تجهزها جهاز كامل وتوصلها البيت جوزها بامان وتطمن عليها هي واختها يا رب، ويهدي سرهم يا رب. وربنا يا رب مع كل عبد في عباده طالب الحلال. فيا جماعة الجزء التاني ده ما قدرتش اعمل لكم الفيديو كله على بعضيه لان الفيديو كان هيبقى طويل قوي، فكنت هضطر اسرع وما كانش فيه حاجة هتبان قوي يعني زي كده. ده الايروبايركس ولا مش عارفة اسمه ايه اللي هو الجزاز بتاع النيش، فقلت اوريهولكم معايا وان شاء الله باذن الله ربنا يطمنكم على حبايبكم وتفرحوا بولادكم ببناتكم يا رب، ويدي كل محروم ويدي كل محتاج يا رب. ده فيديو قصير يا جماعة وبسيط كده على قد حالي. دي سوسو هانم حفيدتي، فقلت ادلعها شوية معايا هي ومكة، فجت معايا كده قلت احطها هي في الفيديو بدل ما اعمل له شيرتز اخليه فيديو. المهم يا جماعة ام اليتامى دي قالت هي ارملة عندها والله 37 سنة، فقالت ايه اطمن على مروة وابقى كده اديت رسالتي. اتحوش يعني من القبض بتاعها، ان كان 1000 ولا 1500. قالت احوش منه بعد ما اطمن على مروة واعمل عمرة، وربنا يقدرها ويقف معاها يا رب ويديها اللي هي تتمني ويطمنها على ولادها يا رب. فبالله عليكم ما تبخلوا عليا باللايك وتقولي لي عايزاكم تفرحوا مروة كده بتعليق حلو منكم عشان اوريه لها. والله لما تجيبوا سيرتها في التعليقات بتفرح، فعايزاكم تدعوا لها دعوة حلوة كده، وهي ووالدتها ربنا يكرمهم يا رب ويكرمها في ولادها زي ما هي صبرت كده، وربنا يكرمها ويوريها ان تعبها ما راحش هدر. 37 سنة شابة يا جماعة، مش واحدة ست كبيرة يعني، فربنا معاها هي واللي زيها يا رب، وربنا مع كل اللي يصبر يعني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.